ما تفاهمتش مع دار شيخي، surtout مع حماتي. المشكل مش هنا، المشكل هذا الإنسانة رجعت لي كي الهوس. نسمع اسمها برك قلبي يبقى يضرب بسرعة كبيرة ويحكمني وجع في كرشي وساعات حتى إسهال حشاكم، وكي نلقاها حتى الهدرة تتلفلي، malgré ما نحكوش غير سلام سلام. بعد ما فسدت العلاقة سكنت في عقلي، نرقد بيها نوض بيها وحتى نتجسس عليها في مواقع التواصل. في الأول بدأت حكاية التجسس على أمل نلقى منشور أو تعليق يبين اللي راه ربي يخلص فيها. ربي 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 ربي. من بعد رجع لي إدمان، ونزيدكم رجعت حتى نغير منها، على الرغم من أني خير منها في كلش. واو. أخلاق، تربية، زين، مستوى، وما كانش حاجة تخليني نغير. ومن بعد نبدا نفطن مع روحي ونقول وش هذا، ما قدرتش نتجاوز هذا الحالة وما فهمتهاش. اللي فهم مشكلتي فهمني ربي يجازيكم، والله وضعي الحالي راه عمل لي أزمة.